اكيد طبعا جاي تقول عليا فاشل وبتشيلني ترميني بعد سنتين او 3، ولو انت معرفتنيش هقولك حكايه تفكرك بيا. فاكر لما جالك الفني وقالك يا استاذ البلف العاكس خلاص باظ؟ ساعتها قلت انا ليه جبتك سخن؟ عارف لما تقعد 3 سنين او اكتر ما تتحركش؟ تعال اقولك بيحصل ايه. مع مرور الوقت الزيت اللي بيلف جوه بيتعلق في اجزائي. لو الزيت ده اتخلط برطوبه بيحصل تكتلات تمنع حركه الاجزاء الخاصه بيا، وممكن يؤثر على المجال الكهرومغناطيسي، ده يسبب كسور وابدا اقلب من البارد الى الساخن او العكس. وعشان نتجنب حدوث المشكله هنسيب المهندسين والفنيين هم اللي يردوا علينا. اكتب رايك في التعليقات واكتر رد عليه رياكت هنكمل الفيديو بيه، وما تنساش تعمل متابعه. اشوفكوا الفيديو الجاي.